Bon، نزيد لكم وحده. قال لك واحد عنده problème في الحواويط تاعو، راح les urgences. الحق les urgences، جا باش هذاك الفرملي باش يريقليه قطعهم له. عيط للطبيب قال له ارواح، راني درت dégât، ما عرفتش نرجع له صوالحو. جا الطبيب شاف السيد حواويط تاعو في القاعه، قال له كيفاش ندير له انا هذا؟ دوكا درت لي déjà problème. قال له روح الكوزينة جيب لي زوج حبات قارص. قال له شنو؟ قال له جيب لي زوج حبات قارص، lime، citron. راح جاب له زوج حبات قارص، بلاصاهم له. كي كمل كذا منا عطى له contrôle، قول لي 15 يوم من بعد باش عاود يتلاقى بالطبيب. 15 يوم جازو ولا عند الطبيب هكذا. جا السيد ريح، السلام عليكم. وعليكم السلام. الطبيب يهضر مع السيد، قال له خويا راك مليح؟ قال له والله غير très bien، لاباس. قال له راك تاكل مليح؟ قال له والله غير top. قال له راك ترقد مليح، تبول مليح؟ قال له شوف دكتور، قال له tout va bien. قال له بصح كاينه حاجه. قال له شنو؟ قال له يجوزوا عليا بتاع الشربه نوقف. كريدة. شرير شرير.